السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد عن انس بن مالك رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تبارك وتعالى يا ابن آدم إنك معدني ورجوتني غفرت لك على ما كان فيك ولا أبالي يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. الحديث رواه الترمذي. اللهم لا تنسنا ذكرك ولا تولنا غيرك ولا تكشف عنا سترك ولا تقنطنا من رحمتك ولا تبعدنا من كنفك وجوارك وأعذنا من سخطك وغضبك ولا تؤيسنا من رحمتك وروحك وكلنا أنيسا من كل روعة وخوف وخشية ووحشة وغربة وعصمنا من كل هلكة ونجنا من كل بلية وآفة وعاهة وغصة ومحنة وزلزلة وشدة وإهانة وذلة وغلبة وقلة وجوع وعطش وفقر وفاقة وضيق وفتنة ووباء وبلاء وغرق وحرق وبرق وسرق وحر وبرد ونهب وغي وبلال وهامة وزلل وخطايا وهم وغم ومسخ وخسف وقذف وخلة وعلة ومرض وجنون وجذام وبرص ونقص وفضيحة